صقور الجو العربية تحييكم وتقدم لكم من سفر القادسية المجيدة صقر عراقي يصارع الموت 3 أيام في مياه الخليج العربي. كان الواجب هو التعرض على الزوارق الراسية في جزيرة فارسي. قوة الضربة كانت 4 طائرات ميراج F1EQ4. تاريخ التنفيذ 29 من شهر آب عام 1987. الساعة 1400. الحمولة لكل طائرة كانت 4 قنابل انفجار عالي سنة 500 كيلوغرام مع خزاني للوقود سعة 1100 لتر لكل منهما مع ريمورا وسيكامور. أما الطائرة الاحتياط فهي بنفس الحمولة ولكن بدون ريمورا وسيكامور لمحدودية إعدادها في تلك الفترة. يتم التنفيذ من مطار أرطاوي لاعتبارات تعبوية. تم تكليف 4 من طيارين ميراج بتنفيذ واجب ضربة جوية على الزوارق الراسية في جزيرة فارسي لما تشكله من خطر على تشكيلات طائراتنا أثناء تنفيذ واجباتها في الخليج العربي. أثناء التشغيل عطلت طائرة رقم 4 بالتشكيل، اضطر إلى استبدالها بالطائرة الاحتياط. تم الإقلاع والتنفيذ حسب الخطة المرسومة والإيجاز، وكان الارتفاع فوق مياه الخليج العربي دون 50 متر. تم الوصول إلى منطقة بولا بوينت بمسافة تقرب من 8 كيلومتر عن الهدف. عندها تم السحب إلى ارتفاع بحدود 1500 متر والانقضاض على الهدف، وتم إلقاء الحمولة للطائرات ال4 والخروج بارتفاع 800 متر، وكانت الإصابة مباشرة. وفي تلك اللحظة أصيبت طائرة الرقم 4 بنيران الدفاعات الأرضية المعادية وبصاروخ ستريلا، الأمر الذي أدى إلى حصول حريق بالطائرة أعقبها انطفاء المحرك. حاول الصقر تغيير اتجاه الطائرة بعيدا عن الجزيرة لكي لا يقع أسيرا، وفعلا نجح، إلا أن ارتفاعه كان دون 100 متر. وعندها قذف من الطائرة بعد أن ناداه قائد التشكيل بضرورة القذف. واليوم تتشرف قناة صقور الجو العربية بلقائها مع الصقر الذي لقب بكريم بحر. جمهورنا وزملائك الطيارين كلهم شغف كابتن وشوق لسماع القصة كاملة من البداية. فمن هو كريم بحر؟ السيرة العسكرية لطفاً. أهلا وسهلا بقناة صقور الجو العربية لإتاحة الفرصة بالتواصل مع صقور العراق وجمهوركم الكريم لنضع أمامهم حقيقة ما حدث. نعم، من هو كريم بحر؟ اسمي كريم محمد، دورة 35، كلية القوى الجوية العراقية. تدربنا في هذه الكلية على طائرتي L29 و L39. تخرجنا من الكلية برتبة ملازمين طيارين. بعدها ذهبنا إلى أسراب التحويل، كان سرب ميج 21 سرب 27 نعم. وبعدها ذهبنا إلى الأسراب الفعالة. أول سرب كان إلي هو سرب 37. بعدها انتقلنا إلى
فرنسا دورة تحويل على طائرة الميراج F1. بعدها رجعنا على الأسراب العراقية سرب 89 دفاع جوي، بعد ذلك سرب 79 اللي هو استطلاعي قصف، استمريت به حتى نهاية الحرب. استمريت بالتدرج بالرتب حتى وصلت إلى رتبة عميد، وكان آخر منصب اللي هو آمر مطار الموصل حتى سقوط العراق على يد الجيش الأمريكي في عام 2003. أخي العزيز، كلفنا بواجب ضرب جزيرة تدعى فارسي في يوم 29/8/1987 بقدرة 4 طائرات ميراج F1 وبحمولة 4 قنابر لو دراج وخزان وقود سعة كل واحد منهما 1200 لتر، مع حاويتي تشويش ريمورو سيكامور و2 صاروخ جوجو ماترا ماجيك. تم التشغيل ظهر هذا اليوم. كانت طائرتي مجهزة بكامل الحمولة وحاويتي تشويش، لكن الطائرة كانت غير صالحة أثناء التشغيل، حيث كان هناك عطل في لوحة الأسلحة في الكمبيوتر الرئيسي، مما اضطرني إلى أن أنتقل إلى الطائرة الاحتياط التي لم تكن مجهزة بحاويتي تشويش. تم الإقلاع والوصول إلى الهدف بالساعة 1400 بعد الظهر وبارتفاع أقل من 50 متر. تم السحب على الهدف والانقضاض وإسقاط القنابر ال4 على الهدف بواسطة منظومة CCRP Continuous Computed Release Point، أي بواسطة الكمبيوتر والرادار المجهزة به الطائرة. بعد إكمال عملية إسقاط القنابر وأثناء الدوران والخروج من فوق الهدف، شعرت بضربة قوية وتحطم محرك الطائرة، مما أدى إلى نشوب حريق في المحرك ووصول درجة حرارة المحرك إلى أعلى نقطة في المؤشر، واشتعال أغلب أضوية التحذير مع أصوات صوت الحريق وصوت الأكسجين وجميع الأصوات الموجودة في المقصورة. على الفور أعطيت نداء إلى قائد تشكيل بما حدث، فقال لي: كريم، لا تقذف فوق الجزيرة وحاول الابتعاد. فقلت له: سيدي، لم يعد هناك مجال، أي لا يوجد أي ارتفاع حتى استمر بالطيران. فتوكلت على الله وقلت: يا رب العزة، وسحبت عتلة القذف باليد اليسار وعصا القيادة باليد اليمين حتى أحافظ على عدم وجود دوران أثناء القذف لجعلها مستقيمة. وفي أقل من 2 ثواني فتحت المظلة، ولأقل من 1 ثانية صدمت بمياه البحر. سحبت قارب النجاة المطاطي المسمى الدنجي، حيث نفخ أوتوماتيكيا، وصعدت على ظهره. حررت نفسي من المظلة والأحزمة ورميتها في البحر، ثم نزعت الكراش هيلمت ورميته في البحر، حيث قارب النجاة صغير جدا لا يتسع لأي حمل إضافي. نظرت حولي فإذا أمواج البحر إلى الشرق مني كانت جزيرة فارسي بحدود 2 كيلومتر. سألت نفسي: هل أذهب وأسلم نفسي وأصبح أسيرا ذليلا، أم أذهب بالاتجاه المعاكس إلى الساحل العربي الذي يبعد بحدود 150 كيلومتر وأصل إلى النجاة، أو ممكن أنه أموت، فهذا الموت فهو 100% أنه تكون شهيد، فغريق وأثناء واجب، ف100% شهيد، فأفضل هذا الفوز على أن أكون أسير، أو أصل إلى النجاة، وهذا اللي أبغي إليه. حياك الله كابتن. سؤالنا قبل الدخول بتفاصيل البحر: سمعنا أن لديك تجربة في البر أيضا بعد القفز بالمظلة بأحد قواطع العمليات خلال أحد الواجبات. ممكن تفاصيل القفز الأول في الأرض الحرام؟ بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أخي العزيز، نعم، كلفنا بواجب ضرب القطعات الإيرانية على طول الشارع الواصل بين مدينتي دهلران ومهران بارتفاع 2 كيلومتر وبحمولة
4 حاوية صواريخ، كل حاوية 18 صاروخ SNEP 68 ملم في طائرة الميراج الفرنسية. تم الإقلاع من قاعدة أبي عبيدة الجوية صباح يوم الجمعة 4/7/1986 والتوجه إلى النقطة الأولى. بدأنا بالبحث عن أي أرتال أو قطعات حول الشارع الواصل بين مدينتي دهلران ومهران. لم نجد أي أرتال أو قطعات، ولكن عند الرجعة لاحظ الرقم 2 وجود تجحفل من القطعات والآليات الساعة 4 بالنسبة لطائرتي، فعلى الفور أعطيت أمر بالانقضاض وتدمير المجاميع. كان هدفي على جهة اليسار أثناء الانقضاض مجموعة من الآليات العسكرية، وعلى جهة اليمين كان مقر اللواء المزعوم. استمريت بالانحدار والتسديد على الآليات، فوضعت السلكتر العتلة على وضع سالفو أي صلي، وكذلك أخبرت الرقم 2 بنفس الإجراء. بعد الرمي على الهدف تم السحب إلى الأعلى والدوران بعمل مناورة وينج أوفر إلى جهة اليمين باتجاه الأراضي العراقية. شاهدت الرقم 2 مستمر بالانحدار والرمي على الهدف. بعد انتهاء الرقم 2 من الرمي بدأ بالتسلق والدوران بنفس المناورة باتجاه والتقرب باتجاهي. كان يبعد عني بحدود 800 متر وبارتفاع 2200 متر. شعرت بضربة قوية جدا أصابت الطائرة، وأصابت حسب ما أعتقد محرك الطائرة، مما أدى إلى انطفاء المحرك. بدأت الطائرة بفقدان السرعة وبدأت بالانحدار باتجاه الأراضي العراقية. أعطيت نداء إلى الرقم 2 بما حدث. حاولت تشغيل الطائرة مرتين ولكن دون فائدة. كان الرقم 2 يدور حول طائرتي في هذه الأثناء ويبلغني عن الأضرار التي أصابت الطائرة. قلت له: يا أخي اتركني وارجع، نحن نتعرض للنيران ولا زلنا فوق القطعات المعادية. فرفض وأصر أن يواكبني إلى أن أترك الطائرة. عند هبوط سرعة الطائرة إلى أقل من 300 كيلومتر وارتفاع أقل من 300 متر بدأت الطائرة بالانهواء أي ستول. أخبرت الرقم 2 بأنني سوف أترك الطائرة، وقلت له: سلم لي على إخواني الطيارين، لأنني اعتقدت أني لا أستطيع أن أصل إلى الأراضي العراقية وأني سأصبح أسيرا. سحبت عتلة القذف وقلت: يا رب إدريس، لا أعلم لماذا ذكرت هذا النبي في هذه اللحظة الحرجة. بعد ترك الطائرة بواسطة كرسي القذف وجدت نفسي معلق في المظلة، فأردت أن أدفع نفسي إلى جهة الأراضي العراقية بسحب أحد خيوط المظلة وعمل مظلة كشراع حسب التدريب الذي تعلمناه، ولكن الارتفاع ليس كافي لإجراء هذه المناورة، فوصلت إلى الأرض بسرعة. عند وصولي إلى الأرض بدأت بالركض بأقصى سرعة نحو القطعات العراقية. كان الجيش الإيراني مستمر بالرمي نحوي، ولكن الله سلم. وبعد دقائق شاهدت عدد من جنودنا الأبطال يرمون نحوي أيضا. لم أعلم أنهم عراقيون وهم لم يعلموا أني طيار عراقي، حتى أن الرصاصات كانت تمر بالقرب من قدمي بضع سنتيمترات. انبطحت على الأرض حتى أتجنب الإصابة، وعند وصول أول جندي عراقي وبمسافة أمتار عني قال لي: ارفع يديك، باللغة الإنجليزية يتوقع أني طيار إيراني. وأنا سألته: هل أنت عراقي؟ فعندما سمعني أتكلم باللهجة العراقية قال لبقية الجنود: لا ترمون لا ترمون، هذا طيار عراقي. فحملوني إلى منطقة الحجابات الأمامية ويقولون: كنت تركض في أرض الحرام وفي منطقة ألغام. نقلت بعدها إلى مقر الفوج، ثم مقر اللواء، ثم إلى مقر الفرقة 37 مشاة. وجدت طائرة سمتية بانتظاري. نقلت بعدها إلى قاعدة أبي عبيدة الجوية بسلام، والحمد لله رب العالمين. ولنعد إلى البحر كابتن، ممكن أن تشرح لنا تفاصيل القفز في البحر من أول مغادرة الطائرة لحين غروب الشمس في اليوم الأول؟
نعم، سحبت قارب النجاة المطاطي المسمى الدنجي، حيث نفخ أوتوماتيكيا وصعدت على ظهره. حررت نفسي من المظلة والأحزمة ورميتها في البحر، ثم نزعت الكراش هيلمت ورميته في البحر، حيث قارب النجاة صغير جدا لا يتسع لأي حمل إضافي. نظرت حولي فإذا أمواج البحر إلى الشرق مني كانت جزيرة فارسي بحدود 2 كيلومتر. سألت نفسي هل أذهب وأسلم نفسي وأصبح أسيرا ذليلا، أم أذهب بالاتجاه المعاكس إلى الساحل العربي الذي يبعد بحدود 150 كيلومتر وأصل إلى النجاة، أو ممكن أنه أموت، فهذا الموت فهو 100% أنه تكون شهيد، فغريق وأثناء واجب ف100% شهيد، فأفضل هذا الفوز على أن أكون أسير، أو أصل إلى النجاة، وهذا اللي أبغي إليه. نعم، عندما قررت الاتجاه إلى الساحل العربي كان لدي كومباس، أخذت اتجاه 270 درجة وبدأت بالسباحة باتجاه الغرب، وبدأت بالابتعاد عن الجزيرة المعادية. يوجد في عدة النجاة جهاز اتصال، ولكن كان قصير المدى ودون فائدة، وكان أيضا يوجد 3 قطع غذاء مركز وعدد من أكياس الماء تكفي ليوم واحد. حسبت المسافة وسرعتي في البحر، حيث كنت أرمي أكياس الماء الفارغة وأسبح بعيدا عنها، فعلمت نعم أني أستطيع أن أعبر الخليج وأصل إلى الساحل العربي وأتجنب الأسر. في الساعات الأولى واجهت سمك القرش، حيث بدأ بالدوران حولي لعدة دقائق. كانت هناك مادة مضادة للقرش في القارب وفي نجاتة الصدر اللايف جاكيت، حيث كانت تغير لون البحر إلى الأخضر. ذهب القرش بعيدا عني بعد دقائق. أيضا شاهدت سفينة إيرانية عسكرية تمر بالقرب مني، هاي في الساعات الأولى، وببعد أقل من 300 متر كنت أشاهد الجنود فوق هذه السفينة، ولكن لحسن الحظ لم يلاحظني أي فرد، وحسب ما أعتقد أنه الموج كان عالي حيث كنت أختفي بين طيات الموج. شاهدت قطع من بقايا كرسي القذف تطفو، وكان هناك 2 طير من نوع النورس فوقها، فأردت أن أخذها، سبحت إليها، وجدتها أيضا دون فائدة. استمريت بالسباحة إلى جهة الغرب حتى اختفت هذه الجزيرة عن نظري. كان دعاء نبي الله يونس لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مع آية الكرسي يلازمني طول هذه رحلتي. بدأت الشمس بالانحدار نحو المغيب، فكانت هي وجهتي بدون الحاجة إلى الكومباس. استمريت بالسباحة حتى المغيب، فكان هناك بحر من جميع الاتجاهات نحو 360 درجة، أي لا يوجد أي شيء، وبدأ الظلام يغطي البحر. وسؤالنا التالي كابتن، كيف قضيت الليلة الأولى وسط تلاطم أمواج البحر والظلام الدامس والسماء والطارق؟ ماذا راود الكابتن كريم بحر خلال اليومين الباقيين، وكيف قضيهما في القارب؟ هل يوجد معدات للنجاة في البحر؟ هل استفادت من هذه المعدات كابتن؟ نعم أخي العزيز، الإجابة على سؤالك التالي، كيف بقيت في البحر في الظلام وكيف استفاديت أو أخذت الفائدة من هذه المعدات الموجودة في القارب. كما قلت لك، أصبحت الدنيا ظلام. أثناء الغروب شاهدت بالحقيقة طائرة عراقية مرت من فوقي. أطلقت طلقة تنوير واحدة، لكن الطيار استمر بالطيران باتجاه الغرب ولم يشاهد الطلقة. أظلمت الدنيا، لم أعد أرى الكومباس، فأصبح ظلام دامس. كنت أنظر إلى النجوم وإلى الأبراج. كما تعلم نحن طيارين نعلم الملاحة الفلكية ونعلم أين اتجاهنا أثناء الليل. فحدود 9 ليلا
شاهدت طائرة هليكوبتر وكانت الأضواء واضحة، فأطلقت طلقات عدد 4. بقيت لدي طلقة تنوير واحدة، كان المسدس يحوي 6 طلقات. بقيت أسبح وحاولت أن أرتاح من فرط التعب. بحدود الساعة 1 توقفت عن السباحة تماما، وفي الساعة 3 صحوت من البرد القارص، وكنت أدفئ نفسي بالحركة الزائدة وبالسباحة أيضا باتجاه الغرب. كنت أستمر بالسباحة لكي أبتعد نهائيا عن المياه المعادية وعن احتمالية الوقوع بالأسر. بقيت حتى الصباح وصليت صلاة الصبح بوقتها، كذلك الظهر، نسيت أقول الظهر والمغرب والعشاء كل صلاة في وقتها باتجاه الكعبة. ربطت عدة شغلات بواسطة الحبال باتجاه يعني مع جسمي حتى لا تضيع وتغرق بالمي. بحدود الساعة 7:30 صباحا شاهدت طائرة ميراج أيضا تأتي من جهة الشرق باتجاه الغرب، وكانت الطلقة الأخيرة للتنوير معي. أطلقت الطلقة أمام الطائرة، ولكن الطيار لم أيضا يشاهد هذه الطلقة، ربما لصغر حجمها وإلى آخره، ولم يعمل أي حركة واستمر بالطيران باتجاه الغرب. عرفت الطيار لم يشاهد هذه الطلقة. كان لدي أيضا طلقتان دخان، هذه الطلقتان لم تستخدم، فذلك اليوم لم أشاهد أي شيء في البحر حتى أكملت السباحة باتجاه الغرب. ولكن في هذا النهار شاهدت جزيرة قريبة، وحسب معلوماتي هي جزيرة عرابي السعودية، فقلت لماذا لا أذهب وأصل إلى هذه الجزيرة وأشاهد ربما جهاز، ربما شيء آخر، حتى أصل إلى السعودية، إلى المملكة العربية السعودية. ولكن قلت ربما أن تكون مهجورة، فكان حدثي هو صحيح، فكانت هذه الجزيرة مهجورة، فأكملت السباحة غربا. في اليوم الثاني ظهرا شاهدت 3 سفن نفط عربية تتجه إلى الغرب في الأفق البعيد، فعلمت أني قريب من المياه العربية وبعيد من المياه الإيرانية. نعم، كنت أحس بالأمان عندما كنت أردد آية الكرسي ودعاء نبي الله يونس. كان هناك أفاعي في الماء تطفو، وكان القرش في بعض الأحيان يدور حولي، ولكن بترديد هذه الآيات ودعاء نبي الله يونس كنت أحس دائما بالإيمان، أحس بالأمان. في اليوم الثالث بدأت قواي تنهار، وبدأ جلدي يتقشط من الشمس. غطيت رأسي بالكفية التي لدي. بدأت يدي بالتشقق بفعل الاحتكاك مع القارب. في هذا اليوم بدأ الهواء يتسرب من قارب النجاة، وأيضا سترة النجاة تسرب منها الهواء تماما، ورميتها في البحر. وكنت أيضا أحس بتعب شديد جدا، بحيث لا أستطيع أن أسبح من شدة الآلام والحروق التي كانت في جسدي. فتمنيت أن يأتي الموت سريعا ليس بطيئا، حتى أكون كابتن، ممكن توضح لنا بالتفصيل طريقة إنقاذك من البحر، وما هي الوسيلة، وهل
هل فقدت الأمل بوجود وسيلة إنقاذ ممكن أن تساعدك، أم كنت مؤمن بأنه سوف يتم الوصول إليك؟ في هذه الأيام الثلاثة التي أمضيتها في البحر لم أترك صلاتي، حيث كنت أؤدي الصلاة في أوقاتها في هذا القارب الصغير. فأتوقع أن هناك استلام هذه الرسالة، لأنه ما نسيت الله سبحانه وتعالى، فالله سبحانه وتعالى ما نساني فأرسل لي النجاة مثل ما قلت لك بالساعة 5 شاهدت هاي السفينة بالأفق، وبديت بإرسال إشارة ضوئية بواسطة مرآة الاستغاثة بصورة مستمرة، حيث شاهدت هذه الباخرة تبعد عني مثل ما قلت لك 20 أو أكثر من 20 كيلومتر. مستمر أنطي الإشارة إلى حد تقريبا ساعة ونص. اقتربت هذه الباخرة وأشوف أيضا طائرات إقلاع ونزول، بس كانت طائرات سمتية. بحدود الساعة 5:30 شاهدت 3 طائرات تهبط. واحدة من هالطائرات اتجهت نحوي وبدأت بالدوران فوقي. حاول الطيار السمتية أن ينزل ينزل إلى مسافة حتى أستطيع أن أتسلق أو أصعد إلى الهليكوبتر هذه، بس ما استطاعت بحيث سقطت إلى الماء. حاولت عدة مرات فما استطعت، لأنه المسافة عالية والأمواج عالية أيضا، فما قدرت أصعد إلى ظهر هذه الهليكوبتر. بعدها غادرت الطائرة هذه الهليكوبتر متجهة إلى الباخرة وهبطت فوقها، وكانت الباخرة قريبة جدا بحيث شاهدت عدد من البحارة يلوحون بأيديهم إلي. لكني فوجئت بأن الباخرة استمرت بالإبحار مبتعدة عني، فقلت لنفسي أعتقد ذولا تركوني وإني أمر ما مهم بالنسبة لهم. لكن بعد دقائق سمعت صوت من عندهم أو نداء أنهم سوف يأتون لنجدتي. بعدها شاهدت زورق صغير يحمل عدد من جنود البحرية الأمريكية يتجه نحوي. وقف الزورق مسافة أمتار عني، كانوا يقولون ارفع يديك. بقيت لأكثر من دقيقة على هذا الحال. بعدها صعدت على القارب، فسألني الضابط المسؤول عن هذه الزورق من أنت ومن كم مضى لك في البحر وإلى آخره. بعدها أعطاني غطاء للرأس وأعطاني سترة نجاة، واتجه القارب إلى الباخرة، فإذا هي حاملة طائرات أمريكية تدعى جواد الكنال LPH-7. رفع القارب إلى الأعلى، فاستقبلت من قبل قائد هذه الحاملة وعدد من الضباط، فقال لي أهلا بك على حاملة الطائرات جواد الكنال. فمشى أمامي ومشيت خلفه مع بقية الضباط، فكانت أحلى لحظات في حياتي بأنني نجوت من موت. والآن أنا أمشي بعد 3 أيام في هذا القارب سباحة ولا أحس بأي شيء سوى الماء، ونجوت من موت محقق 100%. دخلنا إلى داخل السفينة، فإذا عدد من جنود وضباط الباخرة مجتمعون واستقبلوني بالتصفيق والهتاف، ورفعت يدي تحية لهم وسلمت عليهم. أخذوني إلى غرف المستشفى في الباخرة، وبدأ الأطباء بعلاج يدي المحروقتين، ووضعوا كما نقول أكياس ماء في الوريد لوجود جفاف في جسدي لمدة 3 أيام بدون ماء. ذهب الجنرال قائد الباخرة وقال لي اعتبر نفسك في بيتك، سأذهب إلى أعلى ليؤدي واجبي، لأن الباخرة مستمرة بالسير أو بالإبحار. فهذا جنرال آخر سيكون برفقتك، أعتقد اسمه ديرن. فهذا الجنرال كان فعلا مساعد وساعدني بأي شيء أحتاج ويجيب لي إياه.
فكان عون إلي أثناء وجودي في المستشفى عندما كان يعطوني مغذي وإلى آخره. وكان يذهب ويعود ويسأل ماذا تريد، جاب لي تلفزيون وقال لي شاهد راح نسوي مقابلة هسه بخصوصك ونقرر وين نوديك نوديك على أي مكان. فكان القرار مع الجنرال وهذا الجنرال الآخر أنه يرسلوني إلى أقرب صليب أحمر وأقرب دولة قريبة بالنسبة للباخرة. عند الصباح بعد ما أمضيت الليلة في المستشفى جاء الجنرال وجاءني بتكرم حذاء وملابس وأخذني في جولة في الباخرة من أعلى البرج القيادة إلى أسفل الباخرة في عدة طوابق. هي كان أقسام، شفنا السيطرة الجوية، قسم الباخرة الرئيسي، قسم الطائرات، قسم الكوماندز، قسم الرادارات، السفن اللي بباطنها وإلى آخره. وبعدين أخذنا على المطعم تغدينا، وبعدها قال لي راح نطلب موافقة حتى نوديك للصليب الأحمر القريب. فكانت المملكة العربية السعودية هي الخيار. فذهبنا بطائرة CH-46 عصرا إلى قاعدة الظهران الجوية. أعطاني كل الهدايا والأدوية اللي كانت معي بالمستشفى. نزلنا بقاعدة الظهران، كان باستقبالي عدد من الأشخاص، ما أعلم من هم ذولا، وكان ضباط أيضا من المملكة العربية السعودية. أخذونا إلى غرفة قائد القاعدة فاستقبلوني أحسن استقبال، وأيضا القائد أوعز يودوني المستشفى فحصوني عدد من الأطباء اللي موجودين هناك ورجعوني، يعني كان استقبالهم رائع جدا. وبعدين شفت اللواء الطيار المرحوم لواء رياض الراوي رحمه الله مع ضابط آخر، كانوا في غرفة قائد القاعدة، فكانوا أيضا جايين من بغداد بطائرة خاصة لاستقبالي وإرسالي إلى بغداد. فعلا ذهبنا إلى الطائرة ورجعنا إلى بغداد بسلام. كابتن، وهل تم تكريمك من القيادة أو هل تم استجوابك من قبل الاستخبارات آنذاك؟ نعم، كرمت من القيادة العامة في ذلك الوقت بعدد من الأنواط ووسام القادسية، والتكريم كان أيضا تشريف ومقابلة الرئيس في ذلك الزمان. وأيضا تكلمت على نفس الحادثة أمام الرئيس المرحوم صدام حسين. ألف الحمد لله على السلامة كابتن. هذه إحدى بطولات صقورنا الأبطال، ملحمة كبرى بالصراع، وإن دل على شيء فإنما يدل على المهارة والتدريب الجيد وحب الفداء للوطن. الرحمة والخلود لشهدائنا الأبرار، وتحية لكل صقورنا الأشاوس وكافة منتسبي القوة الجوية العراقية. شكرا لك كابتن. ما تشأ يا عراق لما أشاء، أنت أبقى والمجد والكبرياء، أنت أبقى وكل حبة طلع فيك أبقى وتذهب السماء. مع تحيات صقور الجو العربية.